الخصوصيه. امولينيكس راه خرج الخصوصيه. دابا انا والطبيب صورني تصاور، انت علاش تجي تخرجهم؟ باش من حق سرية المهنه. دابا واحد غدا بعد واش غدا غادي تصور. واش دعيتي على هاد الشيء ولا هي كتهضري؟ دعيتو وراني متبع الاجراءات القانونية ودرت تفريغات للفيديوهات كاملين. واش هذا اللعب؟ واش تحمق؟ انا والله كنقول لك ما لحقاش هذا راه ما خصهاش تدوز، ما خصهاش تدوز، هذا راه تشهير، راه شوف صورة. شوف امولينيكس، فاش قلت لك غادي نهضر، هضرت ولا ما هضرتش؟ هضرتي، عجبتيني. ايوا صافي، ما تبقاش داوي بزاف. الله يعطيك. الحوايج اللي كنديرهم، اللي كنتبعوهم، انا ما غاديش نبقى نطلع دواوه. درت فعل ترك. قلت لك النهار الاول، قلت لك نوض، هنايا. قلت لك نوض دوي على حقك، راه ما حق جلدك ما تجلد فرك، راه هذا ديك الساعات مازال ما بداتش في الشرف وداك الشيء، كان يلاه الاول. انت هي درتي فيها بنت الناس، ما قديتي على صداع، قلتي كاع حيدتي عليه المسؤوليه، قلتي انا دعيت الله الطبيب ما طالوني مسكين هكاك وما سلمتيش. وانا داخله لل bloc وتنقول لكم لا طالو، وخليتكم كتشلضوا فيا كلكم، تعطيتوني. قلتوا لي الخوافه شد عليك شي دواسه، وما كبرتش فيك، ما كبرتش فيك اصاحبي. انا بركة انا الطبيب ديالك، قلت لهم الطبيب. جلست انا درت بالملحه.